هو انت ليه يا بابا بتعمل معانا كده؟ ما خلينا مقاطعين عمي وابن عمي، ده احنا حتى واحنا صغيرين لما كنا بنلعب معاه. يلا يلا ادخلوا جوه. وانا مش قايل لكم ما تلعبوش مع الواد ده تاني؟ ليه يا بابا؟ ده ابن عم واحنا عايزين نلعب معاه. تلعب معاه؟ انا قلت لا الواد ده ولا ابوه لينا علاقه بيهم تاني. ليه يا بابا؟ عم طيب واحنا بنحبه. طيب ده عايز ياخد فلوسي، وانا اللي اشتغلت مع جدكم، وانا اللي عملت الفلوس دي كلها، وهو ما عملش اي حاجه وعايز يجي ياخد الفلوس على الجاهز. ها ده بيحلم، انا مش هديله ولا مليم من الفلوس دي. يعني ايه يا بابا؟ يعني احنا مش هنلعب مع ابن عمي تاني ولا هنروح عند عمي؟ واللي هشوفه بيعمل غير اللي انا قلته هموته. يا بابا انا بحب ابن عمي وعايز العب معاه وبحب عمي. الكلام اللي انا قلت عليه يتسمع. حاضر يا